السلام عليكم اخوتنا المشاهدين، اخواتاتنا المشاهدات داخل المغرب وخارج المغرب. كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ الصحيحة اخوتنا الجزائريين، التونسيين، المصريين، في اي بقاع العالم كنسلموا عليكم ومبارك عواشركم. العيد الكبير ان شاء الله نهار السبت. وتحية مناضله لسيدنا اللي حيد لينا هاد العيد. حنا فرحانين حيت العيد تحيد، والله اخوتي لا فرحانين وحمدنا الله وشكرناه والله يشافيه. المهم حتى لهنا خوتي، وجيناكم في واحد الموضوع. كنطلبوا منكم اخوتي اللي شاف الفيديو يدير j'aime، commentaire، الاشتراك، ال partage، الله يرحم الوالدين، ما خاسرين والو اخوتنا المسلمين. وتحية للجزائريين، خاوه خاوه، ما عندنا عداوة اخوتي. جيتكم غنسمعت واحد الموضوع كايروج ديال الهبال، واحد الفيديو عند واحد السيد، وحق لا اله الا الله قد ما كتقولي راه ظالمينهم، فاش كتجي كتخمي كتلقايه هو ظالم عالم. والله القسم بالله انتقاد بناء، ما كنعايرو حد، ما كيعايرنا حد. سمعتي يا خوتي؟ انا الوقت اللي خرج بوكريشه ما كنتش، فاش خرج بوكريشه من سويسرا انا ما كنتش، كنت مسافرة وما عنديش الويفي، عندي غير نجمه 6، ما كندير لا فيديوهات لا حتى شي حاجة. واخا درت واحد الفيديو في داك البلاصة اللي كنت فيها راه ذكرته، قلت ليه على سلامته لوليداتو. وحتى واحد اخوتي ما كيبغي داك البلاصة هذاك، غير مسخط الوالدين والله. ولكن خرج جلس السيد ما عجبوش الحال، ما عتمالو شوية. وانا كندور في اليوتيوب بحالي بحال ايتها الناس، وانا كنلقى داير واحد الفيديو لا علاقة بالفيديوهات، واش بغى يديرها بالعاني وزعما واخا تكون تلعب، ما انا حاله في داك الفيديو اللي دار. كيدوي على خوتي، قال لك علاش بقات لغة 3 ايام والسريعه شرات الدار، ولحد الان كيقول انا ما كنعرفش. هذا بوكريشه كيقول على السريعة شحال شارياها وشحال عاطيه، واش كريدي ولا طنان، وما عارف ما عارف ما عارف. انايا غير جالس. ودخلنا عليكم بالله اخوتي، هذاك المراة عاماين ديال المشاكل، هي وداك البنية الصغيرة عاماين الدور بنتها في ظهرها في المحاكم، في المحاكم بسبابو الناموسه ديالو اللي قالك غادي رادها على قبل الدراري. ها هي فركست الدراري، وحده كانت صيفطاتها الخيرية، وحده خرجت عليها هي خلاتها لدابا عليها لقب مسكين على ظهرها واخا ولدت. ويلي شنو هادشي؟ دابا خلينا حنا في بوكريشه. دابا واش انت منين شريتي المحل وكانت كتقايل تشري وتحكم معاك وتجفف وتعطات رزقها وعطات فلوسها وكل شيء، علاش ما قالتلكش دير ليا النص؟ وعلاش ما درتيش لبنتك حتى هي عطيها الفلوس النص؟ علاش ما درتوش على 3؟ علاش ما درتوش على 3؟ والدريه عندك حتى هي الله يعاونها وزيدها شرات، بغات دير داك المشروع في الحانوت اللي شرات، وحتى هي قول لي علاش شريتيه وشريتي الطوموبيل لبنتك. بوكريشه كتقلب على شي حاجة ما كايناش، راك راجل زعما معقول وموزون، رد البال راسك، راك كتخرج على واحد الخرجات ماشي هما هادوك. قال لك كيقلب الذهب ما عرفوا فين مشى، واش تباع ولا. علاش انت شغلك في الذهب ديال المراة ماشي شغلك في ذهبها، ماشي شغلك في ذهبها. حتى حنا الذهب ديالنا كيدخلوا فيه الرجال، فين هو ذهبك فين هو؟ ما كيدخلوش فيه، ما كيسولوش فيه. هذا خرج اخوتي من سويسرا. راكم عرفتوا بوكريشه في كان كيقلب على الذهب، كيقلب على الدار اللي تشرات، كيقلب على. وعلاش ما قلتيش الاخ ديالك علاش شريتي الدار؟ خصني نعرف بشحال وعلاش. فاطمة الزهراء حتى هي الله يكمل عليها هي وبنياتها وراجلها خوك، حتى هي قول لي علاش عاوتاني شريتي الدار؟ واش انت كشنو عن تربيك يا امر حير؟ نعس الشيطان واحد شوية وراك راجل كبير وترزن وقول الهضرة وعرفها فين غادي. السي بوكريشه كاع بقيتي فينا منين مشيتي لذاك البلاصة، فاش خرجتي مفرعن. لا خصها تقول لي وعلاش انا 3 ايام بقات وعاد شرات الدار، وراه شرات واحدة اخرى وما عجبتهاش، قالت صغيرة ومشات تحولت من الدار وخلاتها البنت عندك وهبطت عاوتاني كرات. واش ما حشمتيش نتايا؟ عندك المكتوب ديالك كدوز في العقوبة ديالك وهي كتضارب وكتخلص الكرا، وكانوا النوب الاولى معاها البنيات والوليدات، ولكن ما عرفوش كيفاش وقع داك الشيء، وفلوس المحاميين وفلوس وفلوس وفلوس، وهي كتقيل خدامه وعباد الله كيجلدوا فيها. واش فهمتي؟ وعباد الله كيجلدوا فيها. انت فين كنتي داك الساعة؟ كان اللي كيدخل عندك الزيارة كيعاود لك كل واحد واش كيعاود لك كلام. عفوا. والله هادشي اللي درتي وي خايبة ثالث عاويده. ها وبار كنتلمحوا على الطلاق وتلمحوا على غتمشي، لا عزيزه عليا، لا عزيز عليها، لا شات تبريش ديال الدراري الصغار. نقول شنو هاد التبرهيش ديال الدراري الصغار؟ خرج تقلب على الذهب وخرج تقلب على الدار بشحال تشرات، وخصني وخصني وخصني، وانا خرجت يد اللور ويد القدام. اشنو هي؟ واش كلات لك شي حاجة خليتيها كلاتها؟ جاوبنا خويا الله يرحم لك الوالدين. واش هاد السيدة السريعة منين دخلتي شنو خليتي ليها ولقيتيها كلات داك الشيء؟ راه حشومه تقول لهم انا خرجت يد اللور ويد القدام. احمد ربي لقيتيها مربيه لك بنتك وكاريه وكتخلص الكرا، واذا كان عندك شي عند مشكل عند البنت اللي كانت مجوجه وطلقت كتدخل فيه، واخا كان داز بيناتهم المشكل، لا داعي نجبدو داكشي القديم، ما عندنا فيه غرض. داكشي داز، اللي فات مات اخوتي، اللي فات مات. وانت كتقلب على الدار وكتقلب، وشتا مسكينه خرجت معاك واحد سميتو وقالت لك الدار باقي فيها النص الكبير بلا خلاص، النص الكبير قالت لك باقي فيها بلا خلاص. يلا الا بغيتي دخل معايا ونخلصوها انت فيها. علاش هي بغيتي تحرمها من دارها؟ او ملي كنتي مع الناموسه كنتي غير عساس، علاش داك الساعة ما دخلتي ما تقول ليهاش انت مرتي وشريتي الديور وخاصك تكتبي ليا؟ اي راجل ما كيبغيش من دارهم، ما كيبغيش واحد المراة معقولة وباغا تستر راسها وتجلس مع وليداتها. كتبغيوهمش نتوما سيدي بوكريشه، فهمتيني؟ داكشي ما كتبغيوهاش، كتبغيو اللي كتعصر لكم الحامض في عينيكم. ويلي السيد كي كيتبلبص وكي كيدير وكي لا، وانا خرج يد الله. ويلي انا بعدا سمعتها متى تقال في اليوتيوب، والله العظيم اخوتي الا ضربني الضو. كتعرفوا شنو؟ والله القسم الا ضربني الضو. ويلي على الراجل خرج يد اللور ويد القدام، شنو بغيتي يكونوا موجدين لك؟ احمد ربي لقيتي الدويره، لقيتي المراة وبنيتها شاداها، الاخرى واخا هكاك الفعايل ديالها فعايل الشيطان، شاده داك جوج وليدات مغسولين مفروكين مهليين فيهم، وانت كتقلب على الفلوس والدار وخرجت يد اللور ويد القدام. شنو بغيتي يديروا لك؟ تخلي لك الفليسات باش تعمر انت. داك النص اللي باغي دير، واش غدير شي حاجة دير فيها البيتزا ولا غدير قهوة ولا شنو غدير. ايوا خدم على راسك وربي يجيب التيسير، ما تكونش طمع السي بوكريشه بزاف، كبير الكرش كتفرق عليه، فهمتيني؟ وداك المراة دارت اخوتي معاك الخير، كتجي عندك كتحط لك الفلوس، كتخدم على راسها، واش خدات لك شي ورث باعته وشرات داك الدار، كانت خدامه في اليوتيوب على راسها وانت خليتيها خدامه فيه وتشوهت معاك فيه، كيقيلوا النهار عليها وهي يا المقطعة يا المفلقه، يا ما خلاوش ليها القنوات، ما خلاوش ليها غير سميت هذاك. سمعنا هذاك المنصة وقيله واش تزهدلت ولا ما بقيناش نشوفوها. إيه ذاك المنصة اللي خليتيها راه ما خلات فيها ما يعاود الخبر، ما خلاتش فيها، نفضوها وعجنوها وخبزوها ونشروها. او انت باقي كتقلب ليا على خرج يد اللور ويد القدام، ويلي شنو بغيتي دير لك؟ ياك خليت وجدات وطيبوا وجدوا والنهار كامل وانت دالع، ما جيتي حتى لاش من وقت مشيتي تشري بولوات تريكوات ديال بولو ولا اش كيقولوا لهم، لعن الشيطان وقلت انا كنغلط، وخليو داك المراة في اتساع. ودابا مؤخرا الله يرحم لك الوالدين، يلا في هاد الغدا ديال هاد النهار هذا، هاد الدريه درتي ليها قناة، ها هي هزت التليفون بدات كتصور في الطبلة، ضربت للسريعه صورتها راسها عريان. ايوا شنو غتقول في هادشي؟ السريعة كتبان براسها عريان وبحويجات الدار، حيت تعمدت، وماشي هادي اول مرة، انت عارف وانا عارف، والعارف لا يعرف. ها اقولوا اخوتي يلا وردوا علينا في التعاليق وجاوبونا، ماشي 60 50 مليون والزيادة ديال الناس ما في المغرب ما كتجي في، ما كيعطيونا حتى 1000 مشاهده. الله يستر، حشومه عليكم. فين ما كانت شي فضيحة ولا كانت شي حاجة كنمشي ليها كنجري، بغيتو تبداو تعايروا. واش ما حشمتوش على هذا اليوتيوب المغربي اللي ولا مشوه؟ ما كاين غير الشكايات، ما كاين غير الحباسات. ايوا هذا كيطو مسكينه، يلا حنا نذكروها بالسميه، هاي الطو كانوا زايدين فيها النهار كامل، وهي في الكازيات وهي في المعيور وولدها حداها، ونعلي الشيطان المرغ والولد، ونوض بحدا امك ما تقولش داك الشيء، انوض يلا. ها هو تضرب بعامين وست شهور الاولى، وهي بعام الاول وعامين الثانية. يلا قولوا لي شنو هو، علاش على اليوتيوب وعباد الله اللي كيزيدوا فيكم ويعطيكم super chat 2000 ريال ولا شي حاجة، هاو تبداو نتوما تهبطلوا. يلا اليوتيوب المغربي كله ولا شكايات، اللي دوا يقول غنمشي عند الجمعية. ايوا شنو هادشي السي بوكريسه؟ ودابا كنشوف انا الناس كلشي كيصوروا وليداتهم كلشي وهما حاطين البشر حاط على هاد الاسرة مغربية غير بوكريشه. ها انت دوشتي لوليداتك، دوشتي ليهم، ها هما شدوك، ها الشكايات، ها هادي ها هادي ها هادي. علاش؟ هو قال لك ما عندوش مشكل الفيديو يمسحو، الله ينعل بو الفلوس اللي غدر ليه ولادو، ما قال عيب. تحية لبوكريشه الصراحة تقال، ولكن بوكريشه رد البال راسك، غتجي واحد الوقت بوكريشه وتقول ناري يا ميمتي راني مليت هاد العيشة، راني مليت هاد العيشة. ورد الاعتبار راسك، رد الاعتبار راسك في الدعوة اللي كانت عندك ديال زينة المحارم، رد الاعتبار راسك. راه هادشي اللي كدير فيه ماشي معقول وماشي بزبوز وماشي حتى شي حاجة. اللي دار شي حاجة الله يعاونو، ولكن الواحد قال لك 100 تخميمه وتخميمه ولا ضربه بالمقص، ماشي الواحد حتى كيديرها وكيبدا يندم ويبدا يرغب. خص انه من الاولى يفكر بنادم، فهمتي؟ النوب الاولى يفكر بنادم اش كيدير. هادشي اللي غنقول لكم اخوتي. وتحية السريعة، درتي دويرتك ولا غندفوش وما تكتبي لحد، راه هو عنده المشروع ديالو دايرو. كان هو ذاك المشروع دخلك انت ودخل بنته، حتى انت دخليه معاك. خلي دويرتك لدوير الزمان. انا كنقولها لك بطاي طاي، ما يبقى فيك الحال السي بوكريشه. واش هاد العيشة؟ ورد البال راسك ورد البال لفمك اش كتقول. هذاك مرتك وهذوك ولادك، ولكن الطغيان حرام. بنادم ما يطغاش على الواحد، فهمتي اخوتي؟ واحد ما يطغاش. او خرجت ليد اللور ويد القدام، هاي هاي هاي، شنو كنتي باغي يساينك؟ الفرنك سترليني ولا اش كيقولوا لي عمروه لك في، وتلقاه انت ماشي تفرح وتقول بعدا المراة هاد العامين ما خرجت شايفه لصو، هي شرات هاد الدويره وها هي كتفرش وهي كتقاد، وعندك وكبيره تبارك الله تجمع فيها انت وليداتك. هذيك المراة راه قابله على بزاف ديال الهم. انت راه ما شتيش شنو داروا فيها ملي كنتي انت في سويسرا، كي داروا ودوروا بها وكي قالوا عندها تصاور عريانين صيفطتهم لك، وفين هادشي ما دويو عليه وفهمونا، فهمنا انت على هاد التصاور اللي تصيفطوا لك هما عاوتاني. ايوا لا اله الا الله، حنا ما كنبغيوش، كنحترموكم وكنقولوا هاد الاسرة شعبية ولا مغربية معديين عليها. ساعة انت غاسيدي بوكريشه تعدى على قبيلة وتجيك قليله، فهمتوا؟ وردوا البال اليوتيوب، ما كان غير الشكايات، ما كان غير الحباسات. ها انا نهبطوا كاملين، نطلعوا كاملين. ندير السيدة قال لك ضربت في الحسنيه، ما خلاتش فيها، ودابا ولات قال لك لا حتى هي دايرة الشكايات، وحتى هي دايرة وحتى هي دايرة وحتى هي. نعلو الشيطان وبنادم دمو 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 في هاد اليوتيوب. قسم وانتم عارفين داك الاسرة كيفاش دايرة، دمهم وما رحموهش، دمهم وما رحموش في هاد اليوتيوب. ما كاين الادسنس، احنا ما عندنا ادسنس، ما طلعتوا لنا ادسنس، ما درنا على ظهركم. النهار اللي بدينا كنترقعوا شوية درنا شي تصاور ديال شي حاجة على شي وحدين، ناضوا ضربونا خوتي ب copyright. هذاك كبيسو وامهم ضربوني، ايوا حطوها لي للحاضر 3 شهور. ايوا لدابا ما تفعلت، لدابا خوتي والله ما مفعله، ولا عندي شي ادسنس ولا شي حاجة. كندوي كندوز نتباشر معاكم مع الحباب اللي كيتواصلوا معانا ديالنا وصافي، الله يكثر خيرهم ويخلف عليهم. ماشي كيعطيونا وحده قبيلة خرجت قالت لي كاين يوتيوب كله سعاي. يلا وانت يا اختي كبرتهم، حنا ما سعايين وربي شاهد علينا. كنقولوا عطينا اللايكات، ال partage، الاشتراك، كثير من هذا الشيء ما كاينش. باش كنطلبوا شي حاجة اخرى حرام، واللي دارها ولد الحرام، فهمتيني؟ الا كنتي نتيا ما دير دعموا، حنا كنقولوا دعمونا بالمشاهدة وبال partage وباللايكات. هادشي كنطلبوه، شي حاجة اختي ما كنطلبوهاش. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. هادي قصة بوكريشه حتى لهنا وغتحبس. وسير على الشيطان، لا تبتش المراة وتخرجوها كل خطره كتبكي. راه ربي ما يجيب تيسير حتى في حاجة. دارت دويرتها بالعكس، فرح ليها وقول ليها مبروك، قلت لي قول لخوك مبروك وخوك الاخر مبروك، وانت مالك محساد؟ علاش مالك محساد وعزيز عليك اللهفه؟ ها وداك الشيء مأثر عليك اللي كان دايرة لك الناموس اخوتي، باقي مأثر عليك. خاصك حتى انت تبين ودير، دير بدراعك. انت درتي المشروع، ما دخلتي لا بنتك لا لبنى، حتى واحد ما دخلتيه، فهمتوني؟ حتى واحد ما دخلتوه معاكم في المشروع. ضربتيه ومشيتي تكملتي زبلتيها فمك اللي دارها ما دارتهاش قلوبنا، فهمتي؟ وحيد عليك الحاجة اللي متقلاك وانت عارف. يلا تقفط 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 وقضي شغلك وتجلس مرتاح. وحسن لهنا خوتي، وبالسلامه عليكم، والله يعاونكم ونهاية الاسبوع تكون ان شاء الله موفقة عليكم. السلام عليكم اخوتي.